السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نجدد لكم التحية من خلال برنامجكم بلسم على أثير نور دبي وتلفزيون نور دبي. طرق التواصل على الهاتف 60055 1414، الرسائل على 4006. ضيفنا الدكتور عبد الهادي الجاسم، استشاري طب الأذن والأنف والحنجرة وجراحتها في مستشفى الإمارات في الجميرة في دبي. دكتور عبد الهادي، السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. يا مرحبا. نتكلم اليوم عن موضوع مشكلة صحية واجتماعية، يعني لها أبعاد اجتماعية وأيضا صحية. الشخير، والشخير أنواع، ويبقى السؤال: هل الشخير يعكر صفو الحياة؟ هل هو مصدر إزعاج لك وأيضا لمن حولك؟ وهل تعلم بأن الشخير قد يكون وراءه مشكلة خطيرة جدا إن أهملناها أو لم تعالج، انقطاع التنفس أثناء النوم؟ نتكلم عن الشخير. تفضل دكتور عبد الهادي. شكرا جزيلا. الشخير تفضلت وقلت أنه مشكلة صحية واجتماعية، وكذلك هي مشكلة اقتصادية. لأن طرقت أنت على موضوع انقطاع التنفس. نعم. فانقطاع التنفس المتكرر خلال الليل، وإذا كان كثرة وعدد كبير، هذا يأثر على نوعية النوم عند الشخص المريض. فأثناء النهار راح يشعر دائما هو في حالة نعاس وفي حالة تعب، فتأثر على جهوده وتأثر على عمله، وهذا يأثر اقتصاديا على البلد، لأنه هواية من الحوادث صحيح. اللي صارت بالعالم، مثلا حوادث الطائرات والحوادث السيارات، في مراكز المراقبة يعني تقصد. نعم. بالضبط. نعم. هذه كلها تأثر. هذا كلها سببها هو انقطاع التنفس وعدم النوم الكافي. نعم. وبعدين كمشكلة اقتصادية، يعني كثير من الأزواج يعني الآن يحاولون قدر الإمكان أن ينامون في غرف منفصلة، وهذا يأثر عليهم، خاصة إذا كانوا في إجازة يقضوها في فنادق، فيضطرون يأجرون بدل أن يأجر مثلا أو يكون في غرفة واحدة، يضطرون يكونون في غرفتين، وهذا طبعا مكلف جدا يعني. فإذن هو عامل اقتصادي على البلد وعلى الشخص نفسه، ليس بس على البلد يعني. وحوادث السير أيضا دكتور عبد الهادي، لأنه حوادث السير أيضا. بالضبط. هو حوادث الطائرات والسير وأمثلة كثيرة، يعني الوقت ما يسمح أنه نذكر لك يعني. صحيح. آخر واحدة حادثة الطائرة الهندية اللي نزلت، اللي سقطت الآن قبل 4 سنين أو 5 سنوات، سببها هذا. تشيرنوبل، هذا المدينة الذرية يعني. هذا سببها هم نفس الشيء، سببها عدم النوم الكافي، وكان الناس المسؤولين نايمين وغيره وغيره يعني. بالإضافة لذلك الشخير عامل مهم جدا كسبب، قد يكون سبب شرعي لانفصال والطلاق وانفصال الشخص. ما بدنا نوصل لها المرحلة، بدنا نجمعها، نبحث عن الحلول. الحلول. بس هو سبب شرعي يعني. سبب يعني في كثير من دول العالم للأسف الشديد يعني. لأنه تعتمد على تفضلت انت على تأثيرها على جودة الحياة. جودة الحياة كمان. بالضبط. الآن الأسباب مالته، الأسباب هو خلينا نفتهم شلون يصير الشخير. سببه انه الانسان بدل ما يتنفس من انفه، اللي هو الطريق الصحيح للتنفس، يتنفس من فمه. لانه الفم ليس للتنفس، يعني يمكن نستعمل التنفس بس بحدود حوالي 5%، يعني بس 95% واكثر نتنفس عن طريق الانف. فاي انسداد الى مجرى التنفس، سواء كان بالانف، وبالانف يشمل الحاجز الانفي، القرنيات او اللحميات اللي نسميها، او التهاب الجيوب المزمنه تؤدي الى انسداد الجيوب، او وجود مثلا اللحميات في خلف الانف، او تكون مثلا عندك التهاب اللوز، تضخم اللوز مثلا، او تضخم قاعده اللسان. اكو بعض الناس عندهم اللسان شويه متضخم اكثر من ذلك، او نتيجه منطقة اللسان المزمار نفسه. فلا سيما فهذا يؤدي إلى أنه تتنفس من فمك. الآن يصير هذا سبب يطلع صوت
نتيجة ارتجاف أو تذبذب الأنسجة الرغوة من البلعوم اللي نسميها لسان الزمار، اللي هي مثل البردة تنزل. إذا واحد يفتح فمه أمام المرآة يشوف شيء نازل من فم، هذا يسمونه لسان الزمار. هذا قطعة خفيفة زي البردة، فمن الطب هو يحركها. هذا التحريك يسبب صوت، هذا الصوت نسميه هو الشخير. انقطاع التنفس يصير سببه بالدرجة الأولى هذا السبب، والسبب الثاني هو عدم أو نسميها تشوهات الوجه أو الرقبة. يعني شنو؟ يعني شوف انت بعض الناس مثلا الفكين ما يطبق الفك الفوق على الفك الاسفل بصوره مضبوطه، اما الفك الفوق يطلع للامام، او الفك الاسفل يرجع للخلف، او بالعكس. بعض الاحيان هذه يسموها تشوهات يعني ولاديه، يطلع هذا شكله يعني. او مرضيه نتيجه اكو نوع من الملازمات الجنينيه يطلع هيك شيء. فهذه سبب مهم. بس السبب الرئيسي هو تضخم الرقبه نتيجه البدانه، يعني لانه المواد الشحميه تتجمع حول منطقه الرقبه، خاصه اذا كان الانسان عنده رقبه قصيره، فتضخم الرقبه مالته. فهذا اثر. وفي النساء ورا سن 11 يجمعون شحوم، والشحوم تتجمع خاصة عن منطقة الرقبة ومنطقة الورك. لذلك نسبة الشخير وانقطاع التنفس بالنساء تزيد ورا سن اليأس. إذا كان سن يأس كان نقول ورا ال40 سن الأمان. فهذا بالدرجة الأولى. فيضيق مجرى الهواء من الفم. هو اوريدي مجرى الهواء مسدود من الأنف، الآن يتنفس المريض من فمه. إذا كان بدين المواد الشحمية أو التضخم اللوزتين، هذا الزي تقلل أو تضيق المجرى التنفس من الفم أيضا، فيصير انقطاع النفس، يسموه انقطاع النفس الليلي. انقطاع النفس الليلي قد يكون قليل أو متوسط أو كبير. يعني إذا من واحد الكل التنفس ماله منقطع، يعني كلنا ننقطع التنفس ربما، بس إذا كان أقل من 5 هذا عادي طبيعي. ولو بالأطفال يعتبر مش طبيعي. الآن قبل كنا نعتبره طبيعي، بس خلال السنوات الأخيرة ال10 سنين الأخيرة قالوا إذا مرة ينقطع عند الطفل يعتبر هذا يجب أن يعالج. بينما إذا صار عدده بين 5 إلى 15 مرة ينقطع التنفس الشخص بالساعة 5 إلى 15 مرة، هذا يعتبر خفيف. وإذا بين 15 إلى 30 مرة بالساعة يعتبر متوسط إذا انقطع. إذا أكثر من 30 مرة بالساعة أو 50 مرة أو أكثر خلال 7 ساعات النوم يعتبر هذا شديد. لذلك يجب علاجه. هذا فد مختصر عن الشخير والانقطاع التنفسي. أشكرك طبعا هذا التوضيح، ونظرا لأهمية هذا الموضوع، هذه الحالة الصحية اللي بالإمكان تشخيصها، بالإمكان أيضا تدبيرها ومعالجتها بالطريقة الصحيحة حسب الأسباب، كما ذكر ضيفنا الدكتور عبد الهادي الجاسم، استشاري طب الأذن والأنف والحنجرة وجراحتها في مستشفى الإمارات في الجميرة. ونذكر بطرق التواصل على الهاتف 600-551414، الرسائل على 4006. رسالة من أبو محمد يقول: هل العامل الوراثي بيلعب دور أيضا في الشخير الدكتور عبد الهادي؟ نعم قد يكون. والحقيقة صارت دراسات على الموضوع هذا، في شافوا نوع من الكروموسوم قد يكون موجود يعني ينتقل خلال العائلة. وبالإضافة لذلك العوامل الأخرى اللي تسبب الشخير، مثلا البدانة، انحراف الحاجز الأنفي مثلا، أو مثلا أسباب أخرى يعني جنينية قد تؤثر على شكل الوجه. فبس هو أكو بس يعني مو يعني الإيفيدنس أو الدلائل 100%. بس أكو في بعض البحوث صدرت أنه يكون العامل الوراثي. يعني واحد يقول أنا والدي كان يشخر، ومرات طبعا هذا موجود يعني. طيب. نتأكد من التشخيص من خلال التخطيط، صحيح دكتور عبد الهادي؟
من خلال اولا احنا صار عندنا فكره عن المريض يشخر نعم. من الانسان اللي يكون شريك الفراش. نعم. يعني الزوجه والزوجه. تقول الزوج الشخير مال زوجي مزعج او بشكل او عادي. نعم. او وينقطع تنفسه. اهم شيء من الزوجه انه تراقب انقطاع التنفس، يعني لا، هذا الشيء مهم جدا. بس للتاكيد حتى ناكد 100%، يعني شهاده شريك الفراش بوحده مش كافي. للتاكيد هو اجراء فحص دراسه النوم، هذا جدا جدا مهم. وهذا راح يعطينا بصوره مضبوطه انه هل المريض يشخر، واذا عفوا ينقطع تنفسه بالليل. اذا انقطع التنفس راح يحدد لنا هل هو خفيف ولا متوسط ولا شديد. يعني لازم مهم جدا انه نسوي تشخيص النوم. نعم. وطبعا التشخيص راح يقول لنا المريض يشخر لو ما يشخر. نعم. وعمليه تشخيص بسيطه جدا، انه مجرد المريض اثناء ما ينام انه اكو بعض الوايرات مثل ما نقول واير يربط على الوجه، والكمبيوتر يسجل، ولمده خلال فتره النوم مالته اقل شيء 4 ساعات، يعني يكون الدراسه دقيقه. نعم. طبعا ممكن يتم هذا الامر في البيت وممكن يصير في المستشفى. بالضبط. بالضبط. نعم. لانه بعض الاحيان اكو اشياء تسبب انقطاع التنفس، ليس فقط الشخير، اسباب اخرى كثيره يعني. نعم. يعني لذلك الجهاز يعطينا يعني، بس هذا قليله الحدوث. نعم. لذلك خاصه يعني لما في مثلا في بعض البلدان، خاصه في بلداننا يعني. نعم. هذا التشخيص يكلف اذا كان بالمستشفى. صح. الأكثرية الساحقة من المرضى ما يتحملون أجورة يعني، إلا عن طريق شركات التأمين. نعم. وشركات التأمين مو من سهولة يعني. نعم، قد ترفض وقد لا ترفض يعني. بالضبط. نعم. حسب بس طيب. إذا تسويه بالبيت يكون رخيص يعني. صحيح. يعني بيكون من ضمن ميزانية الشخص يعني. مش كثير يعني. نعم. طيب، تأكدنا من التشخيص، وطبعا هنا نتكلم عن الشخير اللي هو بين قوسين أو انقطاع التنفس أثناء النوم، اللي طبعا أحد مظاهره هو الشخير، لأنه هي حالة مرضية قد تؤدي لا سمح الله إلى الوفاة يعني حتى بتصير. ولهذا نتكلم عن طرق العلاج. دكتور عبد الحليم، تفضل. طرق العلاج، أولا لازم نتأكد هل هو شخير لحاله وإنما مصحوب بانقطاع التنفس. وإذا انقطاع التنفس إنه هل هو يكون انقطاع التنفس متوسط خفيف أو شديد. الآن ننظر في فحص المريض، مهم جدا فحص السريري. أهم شيء إنه نشوف وضع الأنف، لا سيما الحاجز الأنفي، ونشوف وضعية لأنه مثلا الإنسان المصاب بانحراف الحاجز الأنفي. والأكثرية الساحقة بالمناسبة، أكثر الناس ما لا يعني هذا الشيء مو مألوف عندهم. انه اكثريه الناس انه عندهم انحراف حاجز الانفي، حوالي اكثر من 85%. يعني الاكثريه الساحقه من الناس الحاجز الانفي مو عدل. ينعوج الى جهه معينه، فالانعواج هذا ياثر على التنفس مالته من خلال الانف. خاصه الحاجز الأنفي كما تعرف هو الجزء الأمامي الثلثين هو غضروف، والجزء الخلفي هو الثلث هو عظم. المهم الغضروف الجزء الأمامي إذا انحرب، وإذا كان المريض عنده تضخم باللحميات مال الخشم اللي تكون عادة إما سبب التهابات مزمن بالأنف أو بالجيوب الأنفية، أو التهاب أو سبب الحساسية، مثلا حساسية الأنف، فيأثر هذا. بس أكثر الناس لأنه يتنفس من جهة واحدة من الأنف، من تسأل المريض نقول له عندك مشكلة بالتنفس بالأنف، يقول لا، بس الطبيب من يفحصه يقول له لا موجود عندك. وشوف أكو فالشيء أحب أذكر به الناس يعني أنا أشكرك إنه على هذا الموضوع، لأنه أكثر الناس الإنسان يشوف من أول ما يستيقظ الصبح يعني أي جهة نايم عليها. إذا دائما على الجهة، نفرض على الجهة اليسرى، يعني معناه عنده انحراف الحاجز الأنفي للجهة اليسرى. خليه يكون على باله يعني
يعني بعض الأحيان المريض يقول لا أنا ما أقدر أنام على الجهة اليمنى لأن عندي ألم، مو سبب الألم، مو سبب الألم، بس هو خليه ينام على الجهة اليمنى يشوفه أوتوماتيكيا ينقلب على الجهة اليسرى لأنه عنده اضطراب باليسرى، والعكس صحيح إذا على الجهة اليمنى. فأولا نعالج الحاجز. أنا بالنسبة لي الآن من خبرتي اللي بديت أشتغل على موضوع الشغير من سن بصراحة يعني أول عملية أجريت العمليات الآن اللي بطلنا نسويها يعني، بس كنا نسويها. أول عملية سويتها سنة 1779. فمن خبرتي هذه لا سيما أنه أنا واحد يعني موضوع الانترست مالتي يعني هو الشخير والسليب أبنية. يعني الشخير وانقطاع التنفس. وعندك أيضا يعني تقنية خاصة أيضا يعني بالضبط ببريطانيا وفي الإمارات اشتغلت عليها. بالضبط اللي أنا بديت أشتغل لأنه شفت العمليات ما تشتغل يعني. لأنه ما في علاج دواء للشخير. أكو إذا عرفنا السبب مثلا التهاب مثلا الحساسية أو التهاب الجوب المزمن، هذا تقدر تعالجه بالأدوية بالبخاخ بالغيره، بس إذا ماكو سبب يعني صح. واضح العلاج الوحيد هو علاج تدخل جراحي. فأنا ما المشكلة بصراحة يعني هاي فد ملاحظة حب المريض يعني. الآن للأسف الشديد يعني من واحد عنده شخير أو عنده انقطاع التنفس، أول ما يروح على الطبيب وقال له عملية والعمليات الكبرى، خلي يعرف المريض إنه ماكو عملية تعطيك نتيجة 100%، وبترجع الحالة بعدين وبترجع الحالة مرة ثانية إذا رجعت الأسباب. صحيح. لا سيما إذا عنده تشوهات أو بالوجه طيب. أو بالرقبة يعني. لذلك أنا أبدأ بالأشياء البسيطة. فمن الأشياء البسيطة اللي أبدي بها يعني أولا أعالج الأنف، الحاجز الأنفي. وأنا بديت مثل ما تفضلت أنت قبل شوية، أنا شفت هذا العلاج اللي يعطيك حقنة بالبلعوم موضعية حتى موضعية حتى يوقف. فأول ما بديت أعطي بس الحقنة وكانت النتيجة تقريبا نفس نتيجة العملية نعطيها. الجمال بالعملية مالتي إنه ما بيها ألم، بينما ذيك مؤلمة جدا لمدة أسبوعين وبها مضاعفات. هذه كل مضاعفات ما بيها. بس أنا حاولت إنه أشوف ليش 70% يعني نتيجة النجاح مالته. فمن جيت إلى دبي خلال 12 سنة الأخيرة شفت إنه إذا عالج الحاجز الأنفي وعالج الجيوب وعالج القرنيات إذا سبب هي وأطل حقنة بالفم، النتيجة تصعد إلى 90-95%. فما أقدر أقول 100%، يمكن يرجع. ولو أنا عندي مرضى الآن معالجهم قبل 12 سنة والحمد لله زينين يعني ما في مشكلة. طيب. بس هذه إذا كان عنده انقطاع تنفس خفيف. الآن إذا عنده انقطاع تنفس أكثر من خفيف بصراحة أول نصيحة وإرشاد أقول للمريض إنه خلي يشوفك طبيب يسموه الماكسيلوفيشل سيرجن. يعني شنو؟ جراحة الوجه والفكين تعديل. طيب أنا الوقت تقريبا شارف على الانتهاء دكتور عبد الهادي، أكيد بنتكلم بالتفصيل، لكن عندي رسالة للأخ محمد يسأل، طبعا موضوع مختلف، يسأل عن أسباب استمرار طنين الأذن، هيك بدقيقة واحدة. أسباب طنين بالدرجة الأولى لازم درجة السمع، قياس السمع مهم جدا. أي قلة بالسمع مهما كان، حتى لو المريض يقول أنا ما أشعر عندي ضعف، لا ربما التخطيط طلع عندك ضعف ويكون هذا السبب موجود من عنده. والأسباب كثيرة، إما وراثية وإما نتيجة استعمال أدوية لمدة طويلة، تعرض لأصوات عالية، التهابات الأذن المزمنة، وأسباب أخرى يعني نتكلم عنها أيضا. صح. نتكلم عنها إن شاء الله. هذا بالمناسبة أنا واحد من يعني أنا أول من اجيت في سنة 1985 أدخلت استعمال الموسيقى في علاج الطنين. فهذه والطنين هو موسيقى أيضا. طيب كل الشكر لك. بس موسيقى مزعجة. طبعا. طيب كل الشكر لك دكتور عبد الهادي الجاسم، استشاري طب الأذن والأنف والحنجرة وجراحتها في مستشفى الإمارات في الجميرة بدبي. شكرا جزيلا لك دكتور عبد الهادي. أهلا وسهلا. مع السلامة. فاصل، فابقوا معنا.